بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا بكم في قناتكم الكورة تحت الضغط. النهاردة عنوان حلقتنا: الصلابة النفسية للاعيبة النادي الأهلي تدمر طموح نادي فاركو. الأهلي يفوز على فاركو 4 أهداف مقابل هدف. اكتبوا لي بداية في الكومنتات إيه رأيكم في أداء لاعبي الأهلي النهاردة، وهل أداء النهاردة يختلف عن أداء الأهلي في المباراة السابقة أمام مودرن سبورت؟ هنبدأ حلقتنا النهاردة وعندنا أسباب وعوامل نفسية كتير ظهرت في ال90 دقيقة من مباراة الأهلي وفاركو. الأهلي نزل مباراة الأهلي وفاركو وهو عنده دافع قوي، وهو الفوز بالمباراة عشان يصلح أخطاء المباراة اللي فاتت. اتخاذ القرارات السريعة من لاعيبة الأهلي بدأ واضح في أول 10 دقايق من المباراة. لاعيبة الأهلي كانت بتستلم وبتسلم الكورة بلمسة واحدة. اتخاذ القرارات السريعة خلت الأهلي يحرز هدفين من محمد شريف وزيزو. واضح إن الهدفين تكتيك مدرب زائد اللعب التعاوني. اللعب التعاوني اللي أثمر عن وجود الهدفين. يبقى اتخاذ القرارات أول حاجة، واللعب التعاوني تاني حاجة. هما اللي جابوا الجولين بتوع الشوط الأول. جه الشوط الثاني بأداء مختلف تماما. في أول 10 دقايق الأهلي نزل المباراة وهو بيلعب لعب استهلاكي، عاوز يحافظ على النتيجة، ودي آفة اللاعب المصري. يعتبر بدأ الشوط الثاني للاعيبة الأهلي في الدقيقة 58 لما زيزو جاب الجون الثالث. بدأ الغرور على لعيبة الأهلي واضح. أيوة، الغرور على لعيبة الأهلي اللي هم ضمنوا الفوز بالمباراة. كان واضح أوي غرور الأهلي في نقلاته وخسارته للكورة في وسط الملعب. عوقب لاعيبة الأهلي وعوقب مصطفى شوبير بهدف كارثي. محمد هاني بيطلع الكورة كورنر. الحرص الدائم والتركيز الحرص الدائم للاعيبة الأهلي ومصطفى شوبير خصوصا، وتركيزه الزيادة عن اللزوم هو سبب الهدف. أيوة، أنا قاصد نقول الحرص الزائد والتركيز الزائد. مصطفى شوبير مش عاوز يغلط في المباراة. المفروض كان ساب الكورة طلعت كورنر، لا، الحرص الزائد خلى شوبير يفقد تركيزه وتسبب على هدف كارثي. الهدف ده هو اللي جدد دوافع لاعيبه الاهلي في الشوط الثاني. بعد ما كان الغرور راكبهم في الشوط الثاني، لاعيبه الاهلي بدات تلعب من اول ومن جديد. زائد تغييرات المدرب اخلت باداء النادي الاهلي. تغيير ديانج على حساب النادي الاهلي وعلى حساب اداء لاعيبه النادي الاهلي، الى ان جاءت الدقيقه 80 والاهلي احرز الهدف الرابع. دي كان تقريبا كل اللي حصل في ماتش الاهلي وفاركو. يبقى ملخص العوامل النفسيه النهارده في المباراه: استثمار دوافع لعيبه الاهلي واخطاء المباراه الماضيه امام مودرن سبورت جعلت الاهلي يفوز بالمباراه. اتخاذ القرارات السريعه واللعب التعاوني من اهم اسلحه النادي الاهلي بالفوز بالمباراه. الشوط الثاني الغرور هو سمة الشوط الثاني للاعيبه الاهلي، وفقدان التركيز الدائم في الشوط الثاني لاعيبه الاهلي بقت سمة ظاهرة في معظم المباريات. انتهت المباراة 4-1 للنادي الأهلي، ألف مبروك، وزيزو مان اوف ذا ماتش. ولولا طرد محمد هاني غير المبرر، وطرد محمد هاني أظهر نية الحكم محمد معروف. كورة بلا داعي كلفت محمد هاني الحصول على الإنذار الثاني وطرده من الملعب.
عاوزكم برضو تكتبوا لي رأيكم في الكومنتات في طرد محمد هاني، وهل الحكم محمد معروف كان متعنت في هذا القرار ولا لا. انا شايف اللي لولا طرد محمد هاني كان محمد هاني وزيزو كانوا هيتقسموا جايزة زمان اوف ذا ماتش. في النهاية يا ترى لعيبة الاهلي استفادت من اخطائها في المباراة اللي فاتت ولا ما استغلتش اخطائها؟ ويا ترى لعيبة النادي الاهلي في المباراة الجاية هتستفاد من اخطائها في المباراة ديت؟ برضو اكتبوا لي في الكومنتات. لايك وشير وسبسكرايب عشان يوصلكم كل جديد. دمتم في رعاية الله وأمنه.